مرحبا بكم وعلى سلامتكم، ان شاء الله راكم كامل بخير. اليوم جيتكم بالعجينه الثانية وهي تاع 4 كيلات. دوك نشوفوا واش نديروا بها. شفنا تاع 3 درنا تشارك العرايش الكعكعات، هذه نديروا بها بزاف حوايج ثانيت ونفسها، يعني ما نبدلوهاش. وحده ندير بها واحد 5 الوان ولا 6 الوان. شوفوا عندنا تاع 4 كيلات، راني ندير هنايا عجينه راح نخدم بها البقلاوه. هذه العجينة الاولى تاع 4 كيلات، يعني هاوليك راني نعمر ونحط. هنا راني à peu près درت واحد 2 كيلو تاع فرينه ولا زيادة. voilà donc انا عندي هذاك العبار كيما يقولوا، هذيك الكيله، parce que زمان ما يوزنوش، mais انا à force نخدم وليت نعرف السنيوه تاع البقلاوه تاعي شحال ترفد لي. كاين اللي ترفد كيلو، كاين اللي ترفد 2، كيما هذوك تاع متر يرفدوا 3 كيلو سوا سوا تاع الفرينة. voilà تفضل شوية، c'est normal لازم. voilà و ça dépend la qualité تاع الفرينة، ça dépend الا تشرب الا ما تشربش. كاين وين تجي زاكية وكاين وين ما تجيش زاكية، بصح généralement سنيوه كاين تاع كيلو، كاين تاع رطل، كاين تاع 800 غرام، كاين نتاع، يعني على حساب العبار. انا دوك تشوفوا السنيوه اللي درت بها هنا à peu près راني فايته 2 كيلو. voilà parce que انا هذا الكيله اللي راهي عندي ترفد شوية فوق رطل، كي درت 4 صافي 2 كيلو قريب ونص. درت السمن هنايا لازم يكون بارد، ما نعمروش حتى للفوق parce que البقلاوه تنساوش بلا حين تزيدوا ديروا لها السمن. donc زدت عليها شوية نتاع مزهر. باش علاش نديرها؟ parce que في البرد، يعني كي يكون البرد باش كما يقولوا ما يتبركسليش، نزيد شوية ما هكذايا. وانا قلت له لوليدي طلع لك مايمي. voilà donc هاي ليكم نبسس. شوفوا هذه العجينة تنعجن عكس الاخرى، هذه ما تتحرواولهاش. الاخرى تحاذروا في الماء في التشماخ باش تبقى مبسه، تجي يعني مبسه فخيه بتتفتت كما يقولوا، c'est une pâte brisée. هنا راني دايرة 2 حبات بيض ضربتهم ونزيد عليهم الماء. voilà ونفرغ باش نطم. انا tellement عندي l'expérience، نتوما ديروا بالعقل باش ما تجروهاش. البقلاوه ما لازم تجي جارية، ما لازم تجي يابسة، باش تقدروا تفتحوها في الماشينه ما تتلصقش et tout. والبيض واش يدير لها؟ يعلكها وتجي صفرا شابه. شوفوا la pâte انا دلكتها شوية، يعني ما شاء الله هذه العجينة تندلك، يعني الزمان كنا ندلكوها كي الاخر. voilà ونقسمها هكذايا كويرات كويرات باش من بعد نسرحوها ونفتحوها في الماشينه. هذه انا عجينتي تاع البقلاوه 4 كيلات وكيله ماشي معمره تاع السمن، ومن بعد ندير الماء وندير حبه بيض ولا 2 على حساب، في كيلو فرينه نديرو حبه بيض. voilà هذه العجينة الثانية، هذه راح ندير قنيدلات. شوفوا مليح 4 كيلات كيف كيف. انا comme ما كانوش عندي quantité وراح ندير صغار، donc درت 4 كيلات صغار وهكذاك وجاتني. وشوفوا القنيدلات فيها في نقولوا رطل فرينه ولا نقولوا كيلو فرينه، نديروا 2 مغارف sucre glace، فيها sucre glace la pâte، parce que ما فيها عسل ما فيها تسكر ما فيها والو، تجي fade هكذاك. باش علاش la pâte تجينا croustillante تتكسر ما تجيش معلكه. ومن بعد هنا درت les deux mélanges. في القنيدلات لازم ندير شوية margarine de feuilletage، انا درت نص الكبير سمن وكملت لها بال margarine de feuilletage. علاش؟ باش توقف. وفي l'atelier ماشي كيما في الدار عندك الوقت تبيتيها ليلة ولا ليلتين، انا لازم في ديك السمانه تخرج السلعة، donc انا نبيتها اليوم نخدمها غدوه من داك نصبح نطيبها. هنا درت كيله تاع التشماخ تاع ما وما زهر ولا ما ولا كيما حبيتو، يعني ما حشيبان، هي ما زهر خير. voilà ونبدا نشمخ هنا، نشمخوها بالعقل. voilà وعلاش؟ باش ما تجينيش جارية وتوقف لي الحبة تاع القنيدله، c'est la plus difficile، يعني كيما نقولوا الحلوة اللي شوية compliquée هو القنيدلات. بزاف منكم ما يعرفوهاش وما يقدروا لهاش، بشوية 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 تولوا ديروها، واللي تكسر راسها تتعلم. علاه؟ parce que فيها بزاف خدمة، la pâte تاعها شوية حكمه روحها، ما تجروهاش، surtout دزيريات والله ما تتحروى. بصح القنيدله لازم تشوفوا انا درتها vraiment يابسة حكمه روحها، وكي تزيد كي تزيد تبرد وتتواسى، كيما نقولوا هاي ليك تزيد تنشف. voilà انا راني نبسطها بيدي هكا باش تجيني سهلة في الحلان. Donc ما دلكتهاش بزاف parce que حاكمه روحها. نروحوا للوز نتاع القنيدلات. Voilà، donc انا عندي 3 كيلات لوز، هنا راهو حوالي واحد الكيلو. Voilà، donc كيلو راح نخدم les mini قنيدلات، يعني بزاف راهم يطلبوهم، وقلت لك والله غير العراس راهم يديروهم ب les mini، tellement que الحلوة غلات بزاف الكبيره، donc الصغيرة تستقام رخيصة شوية وثاني شابه الناس تاكلها directement. شوفوا الكيله تاع السكر ماشي معمره، درت شوية فوق النص باش ما يجونيش حلوين هذوك القنيدلات. انا ندير الزبده. شوفوا، ما تقولوليش على طريقه تقليديه، صح هذه ماشي طريقه تقليديه، تقليدية نطيبوها. انا برك هنايا كنت مزروبه، جاتني la cliente قالت لي ديري لي، donc j'étais obligée نسلك راسي، mais sinon la prochaine fois نوري لكم هذيك اللي طيب، و déjà درتها لكم في قناتي في داري كي كنت à l'aise نخدم. Voilà، وشفتوا واش درت؟ درت السكر، درت شوية زبده، درت شوية jus تاع le citron، درت le zeste تاع القارص، ودوكا رايحة نطمها بحبه بيض ونشوف. هنا راهي عندي quantité صغيره، قلت لكم تاع à peu près كيلو لوز، ونبدا نجمع. فت شمخت قبل هذاك السكر بال jus والبيض باش يتحلي، ومن بعد نبدا نرونها كيما راكو تشاهدوا. يعني ساهل ماهل، ماشي حاجة واعره. خدمة اللوز سهله، بصح فيه des techniques. انا اللي يهمني اليوم العجائن، يعني انا برك باش نوري لكم les deux. وكاين يعني انا العجينة هي اللي تقليدية ماشي la farce، فهمتوني؟ شوفوا بين l'atelier قلت لكم والدار كاين فرق كبير. وهنايا راني نعجن فيها حتى نعسلها، وكي نكورها نشوفها lisse مليحة تساعد، c'est bon، خلاص نكورها. ومن بعد ندوها نوزنوها، 45 غرام الحبة الكبيره، والصغيرة يجي فيها 23 غرام. من بعد نولوا ليها هنا ما بيد ريحه la pâte تاع البقلاوه، نجو نخدموها. هاي ليكم السنيوه نتاعي اللي دير واقيلا 60 على 40. Voilà، لا لا plus، والله ما jamais كيلتها، انا نعرف بالعين. Donc فيها زوج، ترفد هنايا 2 كيلو لوز، انا درت à peu près 2 كيلو شوية تاع فرينه، parce que على بالي بلي راح نخدم دزيريات، c'est la même pâte. Donc toujours عندكم بقلاوه ولا pâte تاع القنيدلات ولا pâte تاع دزيريه، ومن بعد تزيدو تشوفوا حاجة اخرى، كامل c'est la même pâte، 4 كيلات وكيله، même الصامصه c'est la même. بكري ما كانوش يظلوا يديروا في les pâtes، pâte وحده يخدموها، الصامصه 4 كيلات وكيله، وفيها حبه بيض كيما تاع بقلاوه، وتجي لاباس عليها منبله. Parce que علاش؟ بكري ما يحلوهاش بالماشينه، الصامصه كانت تتحل باليد بال rouleau برك، ما كانوش يستعملوا الماشينه تصبطها، c'est pour ça ما تنبلش، ولاو دوك يديروا لها الخميره. يعني هذا هو موضوع واحد اخر. هنا نولوا للوز نتاع بقلاوه، 3 كيلات، كيله ماشي معمره تاع السكر، نشمخوه هكذايا كي الطعام وخلاص. يعني راك تشوفوها ليك بعينيكم. انا دخلت لكم وصفه في وصفه باش نوري لكم les pâtes، كيما البارح وريت لكم نتاع عرايش وكعيكعتيتو، اليوم عندنا قنيدلات دزيريات والبقلاوه واسكندراني، دوك تشوفوه. هنايا يعني وريت لكم البقلاوه، كاين بزاف اللي يحبوا les détails، donc فرشنا لتحت سبع ورقات، ومن بعد شوفوا اللوز كيفاش نستفوه، نحطوه هكذايا حفنات حفنات باش تجينا égale. نقدروا نمشوه، ماشي نحطوه à la fois ونبداو نمشو، دائما الوسط يجي معمر. يعني هذوك طريقتي انا، اسراري انا كما نقولوا، وماشي اسرار parce que راني وريت لكم كلش، ما راني مخبيه والو. الرزق على ربي، وانا ما عنديش هذا سر المهنه. اللي حبت تدي المهنه، ويا سعدك اللي رفدتي وراسك خفيف ورفدتي، parce que ça veut rien dire، يديك ويديا ما يقدروش يكونوا يتشابهوا، ياك؟ Donc هذه هي، اللي شاطرة برك ترفد، وان شاء الله كامل تجيبوها وتولوا تخدموا. يعني هذا الحوايج يجوا كما يقولوا بالصبر الصبر الصبر، 100 و 200 مرة باش تلحقوا توصلوا ديروا هكذا des ateliers ولا، parce que un atelier ماشي ساهل، ماشي كيما الخدمة تاع الحلوة في الدار، ماشي كيما حاجة اخرى. L'atelier لازم تزربي، الوقت يجري كي الهوا، يجري بزاف، ولازم تكوني تعرفي تسيري وتعرفي تمشي والخدامه تعسي، ويعني بزاف حوايج، و les quantités، gâteau في خوه، الله غالب. هذه هي، بصح لازم تكوني قادرة عليها باش ديري اتولي، ما تبان لكمش سهله. يعني انايا سنين ومنين وانا في ال métier وهكذاك، وفي الاول جاني الحال واعر، وبشويه بشوية بديت نوالف الحمد لله. Il faut se programmer، كما يقولوا تنظموا روحكم، هذاك هو. شوفوا انا البقلاوه ما نقطعهاش هكذايا كما يقولوا قباله قباله، نديرها en biais، en biais تقطع لي خير. شوفوا ما نستعمل لا طابع لا والو، يدي. شوفوا l'expérience وين توصلكم عينكم ميزانكم، تولوا تعرفوا ما كاش، تعرفوا الكيل العبر، يعني هادو كامل اللي يجوا ب l'expérience. ها مني طابع ني زوج، jamais استعملت الطابع لا في البقلاوه ولا في المقروط، اي طابع. انا طوابع كاع ما existوش عندي، غير هذوك les disques اللي نديرو بهم قنيدلات وتزيريات، وما sinon بقلاوه، مقروط، اسكندراني، كامل هذو نديرهم بيدي ولا باس عليها. جات مستويه، يعني راهي تبان لكم منا. نرشقوا لها اللوز، يعني درت 7 من تحت و7 من الفوق ورقات، وفي الوسط bien sûr اللوز. هذه تقطع لي حوالي، شوفوا كي تكون كبيرة تقطع لي 85 حتى ل 90، ولا صغرتوها vraiment صغيرة دير حتى 100 حبه. قلت لكم لي ترفد 2 كيلو، والعسل ترفد 2.5 كيلو parce que دائما نزيدو شويه. علاه نزيدو؟ كاين وين اللوز يشرب وكاين وين la pâte تشرب، ما نخلوهاش ناشفه، parce que علاش؟ au moins هذه تشد 10 ايام، 15 يوم، ما ياخذها والو. ندهنوها très très bien. يعني احنا كنا هنايا العشوه، انا ما طيبتهاش هذاك النهار، j'étais obligée نغطيها هاي ليكم ونبيتها، غدوه مذكر نجي الصباح بكري نطيب. وكي نكون في وقتي، يعني نوض الصباح نجي ونديرها غير هي. شوفوا نكمل من نطيب من. كاين بزاف اللي سمعتهم يقولك مستحيل طيبيها في نهارها، لا باس عليها طيب، والناس راهي تدي فيها لاباس. هنا ندورو la pâte نتاع هذيك القنيدلات. شوفوا الطابع الكبير 14 و la boule 45، ها وهذا نديرو به les miniatures 11، numéro 11 يعني، و la boule تكون فيها 23. هاي ليكم بديت نخدم انا، نطلع لهم هكذا كيما نقول لهم، نطلع لكم البوطوات. شوفوا انا نستعمل الموس، راكم تشوفوا نستعمل الموس ومن بعد نطلعها ونحطها لهم وهما يفينوا. يعني راك تشوفوا خدمة la tâche، انا ندير شوية وهذيك شوية وشوية نكملوا الحاجه. هاوليكم نطلعهم بالموس، ندخل هذه في هذه. Voilà، ما قدرتش نمشي لكم بالعقل باش نقدر نوري لكم كامل les détails، mais راكو شفتوني شحال من خطره نخدم. وهذه اللي معايا une fois نطلع لها ب10 ولا يا تجي تفينيهم. هاي ليكم راهي تفيني، يعني ما شاء الله كي تكون la pâte شابه. وقلت لكم انا الاخت الزهور هي اللي مدت لي l'astuce تاع السكر، في كيلو ديروا زوج مغارف سكر cristal، plutôt glace، باش تجي وقفه la pâte. انا parce que ما ندير ni colorant ni والو، وراك تشوفوا فيها السمن، ماشي غير ماغارين وحدها de feuilletage ولا فيها السمن، mais quand même نعاونها شوية surtout في الصيف la pâte تنطلق تطيح. باين بزاف اللي سقساوني، قلت لهم كاين فرق بين الصيف والشتاء. Bien sûr la pâte تاع الشتاء ماشي كيما تاع الصيف. في الشتاء نزيدو شوية ليدام، نجرو شوية la pâte الا حبينا parce que ييبس السمن، mais في الصيف non، نحكمو la pâte ودائما في ال frigidaire parce que السخانه طري la pâte و la pâte تنطلق، donc ما تعاونكمش في الخدمه. وكاين بزاف اللي قالت لي وحده ما répondيتيليش على كي نحط la pâte تخرج لي ليدام. هذيك وعلاه تخرج لك؟ Parce que مخصوصة الماء، مخصوصة تشماخ، راه ليدام غالب، c'est pour ça تخرج. ولا ثانيت كاين فرينه اللي تشرب ولا فرينه اللي ما تشربش. هاولكم الكاطو اللي نخدم به هذا la pâte ثاني تاع 4 كيلات، هو اسكندراني نفس الشيء. هام ليكم ورق ورق نحلوهم، برك اسكندراني نديروها شوية خشينه، ماشي كي تاع بقلاوه نرقوها. Donc voilà خشينه شويه. هنا راني نقي، يعني حبيت نوري لكم كلش هكذا باش ما تلومونيش وما تقولوليش. انا هاد العجينة نخدم بها بقلاوه، جزيريه، قنيدله، سامصه كما قلت لكم، ولا اني ما نشدش بزاف لي المقلات. انا الصامصه ما نديرهاش في l'atelier parce que ما يكفينيش الوقت، والمقله تحب نهار برك، المقله تشد اليد، وانا نشد بزاف les commandes تاع العراس، هذا مقروط اللوز، هذا مخبز، هذا بقلاوه، donc المقله ما نشدهاش. كان زعما عندي les commandes غير شوية بالك نشدها، mais الحمد لله نشد هادو يكفوني. Voilà المقله دائما نرهبها، à part المقروط كي يكون برك سميد الشباب اللي نشدو نحبو، هذا ما كان. نولو واش قلت لكم. كنت نقول لكم على واش نخدم بها هاد la pâte، يعني بقلاوه، قنيدلات، جزيريات، اسكندراني، المشكله، هذو هما. هذا واش كاين، حلوة ما كاش ni plus ni moins. مازال ندير لكم فيديو على العجينة تاع اللوز، اللي نديرو بها مقروط اللوز، اللي نديرو بها المخبز، اللي نديرو بها المشكله، اللي نديرو بها اسكندراني. la prochaine fois نوري لكم. Voilà، هاوليكم هذا وريت لكم شحال من خطره، نروليوه في اللوز effilé ومن بعد نقطعوه. Voilà، تقدروا ديروه rose كيما انا درتو هنا vert، وراهي يبان لكم foncé parce que درت ال filtre، donc ما راهوش foncé. مع الطياب تولي ما شاء الله. ونقطع بيدي، هام ليكم مقروطات بالطبع، يعني ما تستحقوني طابع ni والو. اللي ما عندهاش l'expérience non، من اللي عندها normalement تقدر تولي كيما انا ولا خير مني. Voilà، هنا ندورو الجزيريات، هاي لكم الاخت راهي تقطع لها الجزيريات. حنا نديرو numéro 10، 45 غرام، 45 غرام اللوز، وهذيك اللي الطابع اللي راهي تطبع بها رقم 10. هكذا نخدمها، وشوفوا هي تعاود الدور عليها بالواحد باش تجي يعني ما شاء الله. شوفوا ni colorant ni والو، تخرج تهبل. وخدمتها ب la pâte تاع بقلاوه، c'est pour ça ما وريت لكمش la pâte تاعها. القنيدلات فيها السكر، تاع الجزيريه la même، ما نديروش برك السكر. بصح انا كي تفضل لي تاع بقلاوه نخدمها بتاع بقلاوه، يعني لاباس عليها، ما تفسد ما ياخذها، au contraire تجي بنينه parce que مخدومة بالسمن. Voilà، هاي ليكم راهي تقرص لكم. Donc حنا الجزيريه الشابة فيها 16 سنه، وكاين تاع 14 اللي زعما تفرق مازال ما تعلمتش مليح، mais la plus belle c'est 16، كنت تحسبوا تصيبوا فيها 16، فهمتوا؟ يعني هذا واش كنت حابة نوري لكم، وهذا واش كاين، عجينه تاع 4 وعجينه تاع 3، وانتوما واش تحبوا. هنا كي ماشي ذاك النهار يا ما تجازو، انا شوفوا البقلاوه دائما نفوت فيها كي تكون عندي la commande، parce que plus تشرب plus ما تخرجش عسلها. شوفوا كيفاش جاو دوك les feuilles طالعين، الله يبارك، سبع ورقات، des fois ندير حتى 8. Voilà، يعني جات ما شاء الله. هاي ليكم هاي تمسح في العسل، وجات ناشفة بالطبع وجات bien dorée. يعني لازم تخلوها تريح البقلاوه قل من 3 ايام ما تتقطعش باش تشرب مليح عسلها. وهنا راهم يربطوا في دوك القنيدلات، كي كملوا كامل البنات. يعني قلت لكم نهار طياب، نهار عجين، نهار façonnage، نهار طياب، ونهار les finitions. ولا غير ال finitions اللي واعرين اكثر من اي حاجه، parce que تفينو تبداو تعمروا في البايط، فلانه تدي 20، فلانه تدي 300، فلانه تدي 200، وحده تعيط لك في الوسط تقول لك يا مدام لا تقدري تزيد ديري لي هكذا ولا هكذا، تدخليها يعني والله فيها حسابات. وبصح يعني كل مزيود نهار يزيد كي تشوفوه تنساو ذاك السطر. كيما انا كيف كيف الحلوة كي نكملوها ونشوفوها هكذا مرتبه الدنيا وما فيها، ننساو ونزيدو نشدو هي رايحه. هذه هي سنة الحياه، نتعبو نشقاو باش ننالو، الحمد لله. وكيما هدرت لكم البارح على les mini gâteaux راهم tendance، يعني ما شاء الله. هذه دارت عرس، شفتو دارت ميني جزيريه، ميني قنيدله، ميني خوخ، وميني عرايش en blanc. شفتو شحال حلوين ومتحوفين، يعني بزاف. Ça revient قلت لكم moins cher، وتقدروا ديروا ربعة خمس الوان في باطا ولا، parce que صغيورين شي صغار بعدا كيما نقولوا حنا ما فيهم والو، لا لا ملاح، قيس زوج نتشات ولا ثلاثه. Voilà، هذه هي la vidéo تاع اليوم. على بالي طويلة وممله، بصح كنت حابة نوري لكم les deux pâtes واش نديرو بهم. وهذه هي حلوتنا، ما كاش plus، الاخرين كاع جدد من غير هادو كامل جدد. مازال نوريكم مخبز مقروط اللوز، مازال نديرو ثان la pâte d'amande تاع les fruits، la vraie la farce، ان شاء الله مازال ايامات، خلوا لي برك شوية وقت. Voilà، وحبيت نفرحكم ونقول لكم باللي وليت جدات، بنتي زاد عندها وليد، c'est pour ça كنت غايبة هذوك الايامات كامل. Voilà، ان شاء الله نلقاكم على خير، تبقاو على خير الى وصفات ما خير.